عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في الفيديو ده انا هبدا بالمحاضره التاسعه في سلسله ازاي تقدر توصل ل 30 نقطه يوميا. وفي المحاضره دي انا هختص البرايس اكشن بتاع يوم 18/7/2025. وعنوان محاضره النهارده هاو تو تريد ان فرايداي، بمعنى ازاي اقدر اتريد يوم الجمعه. طيب اشمعنى يوم الجمعه؟ هي مش كل الايام زي بعضها. هقول لك واقعيا المفروض كل الايام زي بعضها، لكن عمليا لما تيجي تشتغل الكلام ده هتلاقي الموضوع مختلف يوم الاثنين ويوم الجمعه. طيب ازاي اقدر افهم الكلام ده؟ ببساطه عشان تفهم الكلام ده انا لازم ابدا بالسلايد الاولى. جميل جدا. طيب انا فاتح حاليا الفريم اليومي للناسداك، ودي شمعة يوم 18/7/2025 او دي شمعة يوم الجمعة. طبعا زي ما قلت لك انا التحيز بتاعي على الناسداك كان بولش، ولكن يوم الجمعة كان مختلف وكان تحيزي بيرش. طيب ليه تحيزي يوم الجمعة كان بيرش؟ بكل بساطة لو دخلت على السلايد اللي بعديها وقلت لك ان ده البار او ده الكاندلستيك بتاعت الفريم الاسبوعي. اي شمعة، طبعا الكلام اللي انا هشرحه دلوقتي ينطبق من فريم الثانية لفريم السنة. يعني الكلام ده مش بيتغير على فريم الدقيقة، لا، على فريم الربع ساعة، لا، الخمس دقايق، اليوم، السنة، الاسبوع، الشهر، كل الفريمات دي ينطبق عليها نفس الشرح. جميل جدا. لكن انا لو هختص في البرايس اكشن وهختص في الشيء اللي انا هشرحه دلوقتي، فبالتالي الكاندل ستيك او البار رينج ده بالنسبه لي بار رينج لفريم اسبوعي. لو تفتكر في الديلي بايز او الويكلي بايز لما جيت اشرح لك قلت لك ان انا عندي الكاندل ستيك المفروض بتفتتح هنا في مرحله كونسوليديشن، بعد كده السعر ينزل للاسفل عشان يعمل لي المانيبيوليشن، وبعديها السعر ياخد الويكلي موف او الانطلاقه الاسبوعيه، وبعد كده السعر يرتد الى ان تغلق الاسعار. جميل جدا. يبقى مرحله الكونسوليديشن اللي موجوده عندي هنا هي بكل بساطه هي المرحله اللي بيفتتح عنديها الفريم الاسبوعي، وهي المنطقه المحدده هنا. جميل جدا. مرحلة المانيبيوليشن اللي حصلت هنا لتكوين القاع الاسبوعي هي نفسها مرحلة المانيبيوليشن اللي اتكونت عندي على الفريم الاسبوعي، وهي المنطقة اللي موجودة في الاسفل. جميل جدا. مرحلة الاكسبانشن اللي حصلت هنا هي مرحلة تكوين الرينج بتاع الفريم الاسبوعي، وهي مرحلة الرينج ده، وفي الغالب المرحلة دي بتحصل يوم الاربع والخميس الى ان يرتد السعر بالمنظر ده. يعني المرحله بتاعت الارتداد او الريتريسمنت للويكلي رينج اللي هي بالظبط هي المرحله اللي هنا، وبعد كده الاسعار بتغلق عند مرحله تجميع، وهي المرحله الاخيره اللي هي موجوده هنا. يبقى الويكلي كاندل ستيك هي بالظبط الرينج اوف موشن اللي حصل هنا، وهي ان السعر بيفتتح وهو بيعمل كونسوليديشن اللي هي المنطقه دي، هي المنطقه دي. الويكلي كاندل ستيك لو انا كنت شايفها بولش، يبقى الويكلي كاندل ستيك لازم يحصل فيها جودا سوينج او فيك موف اللي انا شرحتها في المحاضرات السابقه، واللي انا قلت لك فيها ان انا الكاندل ستيك بتاعتي لو كانت على فريم اسبوعي او كانت على فريم يومي كانت الشمعه دي بولش، اذا لازم اشوف حركه معاكسه للحركه البولش دي. وطبعا الحركه المعاكسه دي لو انا كان اتجاهي بولش بالمنظر ده لازم الجودا سوينج تبقى بيرش او تبقى سلبيه بغرض تكوين سنتمنت او بغرض تكوين مشاعر سلبيه للمتداولين، وهي ان الكاندل ستيك هتبقى سلبيه، او بغرض خداع المتداولين اللي هي ما بتستخدمش الفريمات الكبيره زي الفريم اليومي والاسبوعي، وبتشوف الحركه السلبيه دي بناء على الفريمات الصغيره زي الربع ساعه، زي الساعه، زي النص ساعه. طبعا الحركه المعاكسه دي غرضها تكوين القاع الاسبوعي اللي هو بيبقى هنا. يعني الحركه الفيك اللي حصلت هنا هي نفسها السعر اول ما افتتح ونزل هنا. الحركه المعاكسه دي هي الحركه الفيك. الحركه الفيك دي في ناس بتبقى فاهمه ان الحركه دي هتكمل، مش فاهمه ان الحركه دي بغرض معين. الغرض المعين ده وهو تكوين القاع الاسبوعي. طبعا بعدها السعر بيبدا ينطلق في الاتجاه المعاكس، والسعر طبعا لما بينطلق في الاتجاه المعاكس بيكون الانطلاق بقوه، لان المرحله دي بيكون اسمها الديستريبيوشن فيز او مرحله التوزيع. من بعدها السعر بيبدا يعمل ريتريسمنت الى ان تغلق الاسعار. مرحله الريتريسمنت اللي بتحصل هنا بنسبه 80 ل 90% بتحصل يوم الجمعه. لذلك يوم الجمعه
الجمعه لما انا بدات في المحاضره قلت لك يوم الجمعه بالنسبه لي بيكون يوم مختلف، لان انا لو التحيز الاسبوعي بتاعي كله صاعد، يوم الجمعه الاتجاه بتاعي هيكون معاكس لاتجاه الفريم الاسبوعي. لو كان هو صاعد يبقى يوم الجمعه هيكون الاتجاه بتاعي بيرش. طبعا الكلام ده زي ما قلت لك بيحصل بنسبه من 80 ل 90%، ومن 20 ل 10% الحركه دي بتحصل يوم الاثنين. طبعا عشان تتريد يوم الجمعه لازم تكون واخد بارامترز كتير في الاعتبار، ولازم تكون عندك خبره كافيه من رؤيه السعر بيعمل الحركات دي اكتر من مره. يعني مش مجرد ان انت تشوف الفيديو ده تبقى انت متوقع ان انت هتعرف تتريد ده، لا، انا بديك المعلومات هنا عشان انت لازم تكتسب الخبره دي. طبعا هتكتسب الخبره دي لوحدك باي يور اون ستادي، فبالتالي الحاجه اللي انا بشرحها لك هنا لازم تقتنع ان مفيش مجال انك تاخدها وتطبقها على طول بحسابك اللايف. انت لازم تطبق الكلام ده في الاول وتشوفه بيحصل لايف قدام عينك بدون ما تاخد اي اكشن، بدون ما تاخد اي تريد، بدون حتى ما تاخد ديمو تريد. لان انت لو جيت تاخد ديمو تريد والديمو تريد دي فشلت او ضربت ستوب، فانت بالتالي هتبتدي تشك في المعلومه. طبعا انت هتشك في المعلومه مش عشان تضرب لك ستوب، انت هتشك في المعلومه لان انت لسه ما بنتش الثقه الكافيه، لسه ما بنتش الخبره الكافيه في حركه السعر. وبالتالي طول ما انت معلق المعلومه بالنتيجه، يعني انت لو دخلت تريد والتريد دي جابت هدف يبقى المعلومه دي كده صحيحه، لو دخلت تريد والسعر ضرب لك ستوب يبقى المعلومه دي غلط، فانت كده عمرك ما هتثق في حركه السعر. طول ما انت معلق المعلومه بالنتيجه ومستني تشوف نتيجه، فثق تماما ان انت عمرك ما هتوصل لشيء يحطك في الكومفورت زون. لان اغلب الناس بتقول لك انت المفروض تبوش يور ايدج وتاخد المكان المميز في الماركت وتبتدي تعمل فيه اكسكيوشن، والكلام ده غلط 100%. المفروض الشيء اللي انت بتبني فيه خبرتك، الشيء اللي انت بتبني ثقتك فيه، المفروض يكون خالي تماما من المشاعر، خالي تماما من النتائج. المفروض انت بتشوف الكلام ده بيحصل قدام عينك مره واثنين والف، ومن خلال مشاهدتك للحاجات دي لايف انت هتبتدي تكتسب المعلومه، انت هتبتدي تكتسب الثقه. لما تيجي تطبق مره واثنين وثلاثه هتلاقي ان النتيجه ممتازه جدا ومرضيه جدا. لكن في البدايه لازم تفهم ان كل اسبوع مختلف عن بعضه، كل يوم مختلف عن بعضه، كل تريده انت بتاخدها مختلفه عن الثانيه. مستحيل تخش 2 تريد ورا بعض بنفس الستوب لوس، مستحيل. فبالتالي مستحيل تكتسب معلومه من خلال رؤيتك ليها مره والتانيه. انت بتكتسب الثقه من خلال رؤيتك للحاجه دي في الاول على باك تيست، بعد كده تبتدي تشوفها بتحصل لايف قدامك. مجرد ما تشوفها بتحصل لايف قدامك انت هنا بتبتدي تكتسب الثقه، لانك تبتدي تعمل ده على ديمو، مش تبتدي تعمل ده على حساب حقيقي، تبتدي تعمل ده على ديمو وتشوف النتيجه بتاعته. لو جاب لك نتيجه مميزه ونتيجه فعلا محقق ارباح كويسه معاك، انت هنا بتبتدي تخش على الحساب الحقيقي، وهي دي الفكره. وبكده انا هدخل على السلايد اللي بعديها. طيب زي ما انت شايف انا على الفريم اليومي هنا، ده الفريم اليومي للناسداك، انا السعر هنا يوم الجمعه صعد لكود قمه يوم الخميس اللي هو يوم 17/7/2025، وبالتالي افضل واحسن واقوى فرص البيع هتكون فوق البريميوم اري او فوق الديلي هاي اللي موجود هنا. جميل جدا. عشان اقدر استفاد بالمعلومات دي انا ما ينفعش استخدم الفريم اليومي، اكيد لازم انزل على فريمات اصغر. طبعا في المحاضره دي انا هختص بفريم الخمس دقائق، ومن خلال فريم الخمس دقائق انا حددت لك هنا رينج الساعه 2 لرينج الساعه 5 صباحا بتوقيت نيويورك يو تي سي -4، ده توقيت جلسه لندن. وبالتالي قلت لك لو انا بفكر اخد تريد لازم اشوف جلسه لندن بالنسبه لي عملت ايه، وخصوصا يوم الجمعه. طيب زي ما انت شايف انا عندي ده الهاي وده اللو بتاع جلسه لندن. لو دخلت على السلايد اللي بعديها هتلاقي السعر بعد ما خرج من جلسه لندن في البريك السعر نزل سحب لي قاع جلسه لندن. وطبعا طالما السعر سحب لي قاع جلسه لندن، اذا لو انا عندي فكره لبرش سيت اب لازم اشوف السعر يسحب لي قمه جلسه لندن في الاول. ما ينفعش نهائي اخش وانا فوقيه قمه جلسه او قمه يوم او قمه اسبوع كدرو اون ليكويديتي لحركه السعر. وخصوصا الكلام ده مهم جدا، ومن هنا هتبتدي تكتب، وخصوصا لو انا كنت متوقع ان انا اشوف بيرش سيت اب في نهايه الاسبوع. طالما انا في نهايه الاسبوع السعر لازم يصفي كل الليكويديتي قبل ما السعر ياخد الحركه المعاكسه بتاعته. بمعنى ان انا لو جلسه نيويورك المفروض هتكون عندي بيرش، لازم اشوف السعر يسحب لي قمه جلسه لندن اللي موجوده هنا. هل ده السبب الوحيد؟ لا. زي ما انت عارف السعر هنا لو نزل سحب لي قاع جلسه لندن هيلف وشه ويروح يسحب لندن هاي كدرو اون ليكويديتي
فولاتيليتي بناء على التحيز الاسبوعي والتحيز اليومي، لان التحيز اليومي والتحيز الاسبوعي كانوا تحيز ايجابي، ولكن انا هنا مش بتريد خارج نطاق جلسه نيويورك. ولما اقول لك مش بتريد خارج نطاق جلسه نيويورك ده مش معناه ان انا مش بتريد لندن او مش بتريد اسيا، لا انا بتريد لندن وبتريد اسيا عادي. لكن الفكره هنا ان نيويورك دايما بيكون فيها فولاتيليتي عاليه والماركت بيتحرك فيها بكل قوه، عشان كده انا بفضل ان انا اتريد في نيويورك. يعني ده تفضيلي انا الشخصي بناء على خبرتي مع الحركه. فبالتالي لو انا عندي الحركه بتبقى فيها فولاتيليتي عاليه وفيها فلكشويشنز كبيره، فبالتالي مش هلاقي ده غير في جلسه نيويورك. جميل جدا. هدخل على السلايد اللي بعديها. طبعا هنا انا نزلت على فريم ال1 مينيت. على فريم ال1 مينيت هتلاقيني حددت لك الرينج ما بين الساعه 9:30 للساعه 11 صباحا بتوقيت نيويورك UTC-4. طبعا زي ما انت شايف الساعه 9:30 قبل ما السعر يدخل في جلسه نيويورك اللي هو الخط الاسود اللي موجود هنا، السعر صعد وسحب لي لندن هاي. يبقى بناء على المعلومات اللي انا شرحتها لك في بدايه المحاضره، وهي فكره ان الويكلي كاندل ستيك لو كانت كاندل بولش، السعر يوم الجمعه بنسبه 80 ل 90% المفروض تشوف بيرش سيت اب. وبناء على فكره ان لو السعر سحب لي قمه جلسه او سحب لي قاع جلسه، السعر على طول بيلف وشه للاتجاه المعاكس، فبالتالي بكل سهوله انا اقدر اتوقع البيرش سيت اب اللي هيحصل في نيويورك او هيحصل اثناء افتتاح المؤشرات الامريكيه. وبالتالي زي ما انت شايف عندك انا عندي هنا هاي لو هاي، والسعر نزل بزخم كسر لي الماركت ستراكشر اللي موجود هنا. وبناء على المعلومه اللي قلتها لك ان انا فوق الديلي هاي، فبالتالي افضل واقوى احتماليه لان انا اشوف بيرش سيت اب دايما بتكون موجوده فوق البريميوم اري، والديلي هاي ده كان بريميوم اري والسعر سحب لي لندن هاي. وانا قلت لك من 80 ل 90% المفروض تشوف بيرش سيت اب يوم الجمعه، والماركت هنا نزل كسر لي ماركت ستراكشر بالشكل ده وتحول الفلو عندي من فلو صاعد لفلو هابط، والسعر ساب لي فير فاليو جاب. اذا الموضوع بكل سهوله وبكل بساطه السيت اب واضح كلير ما فيهوش اي لخبطه. وبالتالي من الجاب دي انا دخلت الصفقه بتاعتي والستوب لوس بتاعي كان فوق السوينج هاي اللي موجوده هنا. وطبعا زي ما قلت لك ان ايزي جدا جدا توصل ل 30 و40 و50 نقطه، فانا استهدافي هنا كان 50 نقطه، ولكن مجرد دخولي من الجاب دي والسعر نزل بالمنظر ده حركت الستوب لوس بتاعي عند 50% من الجاب اللي موجوده هنا. وكانت نتيجه لتحريك الستوب لوس هنا ان السعر طلع تريد للجاب دي مره ثانيه، يعني السعر طلع خد رياكشن من الجاب دي عند الشمعه دي ونزل. فاول ما السعر خد الرياكشن ده حركت الستوب لوس بتاعي عند 50%، السعر طلع مره ثانيه ضرب لي الستوب لوس بتاعي، ولكن ضرب لي الستوب لوس بتاعي على بروفيت والسعر كمل في الاتجاه الهابط زي ما انت شايف. طبعا دي حاجات انت بتتعرض لها في الماركت ومش بتبقى عارف تتعامل معاها ازاي، ولكن الفكره من ان انا اشير معاك حاجه زي كده هي ان انا افهمك ان ده شيء طبيعي بيحصل لكل الناس، وعادي جدا جدا انك تكون شايف اتجاه السعر ومع ذلك السعر يضرب لك ستوب على بروفيت قبل ما السعر يروح للهدف. طبعا لو رجعت للسلايد اللي قبليها هتشوف هبوط قوي جدا حصل بالمنظر ده، والسعر طلع ضرب لي الستوب لوس بتاعي عند البروفيت عند ال 50% من الجاب دي. هل انا عندي مشكله مع ده؟ لا، انا اقدر اتريد في اي ساعه في اي سيشن في اي يوم، فانا ما عنديش مشكله مع ده، وانا متقبل حقيقه ان ما حدش فينا هيوصل للكمال في الاسواق الماليه. ولكن لو جيت للحق هتلاقي الشيء اللي انا بدرسه لك هو حرفيا الكمال في الاسواق الماليه. والكمال في الاسواق الماليه مش معناه انك تعمل فلوس كل يوم، الكمال في الاسواق الماليه معناه انك تبقى منضبط ملتزم كونسيستنت كل يوم. عادي ان تضرب لك ستوب، عادي جدا ان السعر ما يفعلكش صفقه، كل دي اشياء عاديه بنواجهها في جميع المجالات الحياتيه. بمعنى ان انا بصفتي دكتور صيدلي، انا لو جبت باتشايه ادويه مثلا قيمتها 10000 جنيه، مش وارد الباتشايه بتاعت الادويه دي تقع مني تتكسر، وارد. مش دي خساره. مش وارد اي حد يكون معاه محل بقاله ويكون جاي فيه منتجات غذائيه والمنتجات الغذائيه تنتهي الصلاحيه بتاعتها. مش دي خساره؟ دي خساره. الخساره موجوده في اي مجال في اي شيء في الدنيا، لكن فكرتك دايما لازم تكمن في ان ازاي اكسب اكتر من ان انا اخسر. هي دي مجمل وهي دي كل الفكره. وبالتالي الدخول بتاعي كان من عند الجاب السلبيه ديت، والستوب لوس بتاعي كان هنا. التيك بروفيت بتاعي كان عند 50 نقطه، ولكن السعر خرجني قبل ما السعر يوصل لل 50 نقطه وقبل ما السعر ينزل بقوه للاسفل. وبكده انا انتهيت من محاضره النهارده. هسيبكم دلوقتي مع التريد لايف على الماركت. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.